السلام عليكم أصدقائي الأعزاء، نرجو أن تكونوا في أتم الصحة والعافية. أهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد. تلقى التيرانوسور ريكس المعروف اختصارا بالتيركس شهرة كبيرة في وسائل الإعلام، فهو واحدا من أكبر الديناصورات آكلة اللحوم المعروفة، كما ظهر في دور رئيسي في العديد من الأفلام، حيث يعني اسم تيركس ملك السحالي الطاغية، فهو له مظهر مهيب وهيكل عظمي قوي. تشير القياسات إلى أن التيركس كان واحدا من أكبر الديناصورات آكلة اللحوم على الإطلاق، حيث وصل طوله إلى ما يزيد عن 12 مترا ووزنه إلى 9 أطنان. تمتع التيركس بفخذين قويين وذيل قوي وازن رأسه الكبير، حيث يزيد طول رأسه عن 1.5 متر. سرعة هذا العملاق تراوحت بين 17 إلى 40 كيلومترا في الساعة، بالإضافة لعضلات رقبة سميكة لحمل جمجمته الكبيرة ومنح عضلاته القوة اللازمة. يمكن لقوة عضة هذا الديناصور أن تصل إلى 57,000 نيوتن. فرغم هذا كله فإن هناك كثير من الديناصورات تماثله في القوة وربما أقوى منه. فهناك بعض الديناصورات كانت لها بعض المميزات الإضافية التي منعت تيركس من الاقتراب منها. ومعنا في هذا الفيديو 10 ديناصورات يمكنها التغلب على التيركس ملك السحالي رغم قوته. ولكن أولا وفضلا لا تنسوا دعمنا بإعجاب، وتأكدوا من الاشتراك في القناة، وتفعيل الجرس لتتمكنوا من مشاهدة فيديوهاتنا القادمة. ونبدأ على بركة الله. رقم 10. إسبينوسورس. إسبينوسورس يعني سحلية العمود الفقري، وهو جنس من الديناصورات التي عاشت في شمال إفريقيا خلال العصر الطباشيري المتأخر. كما عرف هذا الجنس لأول مرة من البقايا المصرية المكتشفة في عام 1912. كما أن أشهر الأنواع المعروفة هي إسبينوسورس المصري وإسبينوسورس المغربي. كان إسبينوسورس من بين أكبر الديناصورات آكلة اللحوم المعروفة، فلقد كان أكبر من أي ثيروبودات أخرى مثل التيركس والجيجانتوسورس. تشير أحدث التقديرات إلى أن طوله يتراوح بين 13 و 18 مترا، كما أن وزنه من 7 إلى 21 طنًا. كانت جمجمة إسبينوسورس طويلة ومنخفضة وضيقة تشبه جمجمة التمساح الحديث، حيث تحمل أسنانا مخروطية مستقيمة بدون تسننات خارجية. كان إسبينوسورس له أطرافا أمامية كبيرة وقوية تحمل أيديا ب3 أصابع، مع مخلب متضخم خاصة في العينة المصرية. نمت الأشواك العصبية المميزة لسبينوسورس، والتي كانت امتدادات طويلة للعمود الفقري إلى ما يزيد عن 1.5 متر. وكان من المحتمل أن يكون لها جلد يربط بينها وتشكل بنية تشبه الشراع. يعتقد معظم العلماء أن إسبينوسورس كان يصطاد الفرائس البرية والمائية، فتشير الدلائل إلى أنه كان شبه مائي إلى حد كبير، حيث عاش إسبينوسورس على الأرض وفي الماء كما تفعل التمساحيات الحديثة. من المحتمل أن يكون الذيل الذي يشبه المجداف كان يستخدم للدفع تحت الماء. فلقد كان إسبينوسورس أحد أكبر الديناصورات آكلة اللحوم على الإطلاق. الخبر السيء هو أنه إذا سقط الديناصور على شراعه، فإن ضغط الوزن والسقوط سيكسر ظهره وعموده الفقري وقد يقتله على الفور. فعند لقاء التيركس وسبينوسورس سيمتاز إسبينوسورس بقوة الفك والحجم، لكن التيركس سيكون رشيقا في الحركة على إسبينوسورس المثقل بالشراع، حيث أن أي ضربة قوية من التيركس تعني سقوط إسبينوسورس أرضا وستكون الضربة القاضية. لكن إذا تماسك سبينوسورس وكان هجومه سريعا فلن يكون أمام تيركس غير مقاومته وصد هجومه، حيث في النهاية سترجح كفة سبينوسورس وسيتفوق بعامل الحجم وقوة الفك. رقم 9. ثريزينوسورس. ثريزينوسورس هو جنس من التريزينوسورات الكبيرة التي عاشت في آسيا خلال العصر الطباشيري المتأخر. ثريزينوسورس والذي يمكن أن ينمو من 9 إلى 10 أمتار وربما يزيد، حيث كان لديها أطول مخالب معروفة لأي حيوان بري. كما كان يصل طولها إلى أكثر من 50 سنتيمترا، حيث على عكس أنواع التريزينوسورات الأخرى كانت المخالب صلبة جدا وممدودة، حيث كانت المخالب سببا أساسيا في تفوق ثريزينوسورس على الحيوانات المفترسة الكبيرة. من المرجح أن يستخدم ثريزينوسورس يديه ومخالبه بطريقة الخطاف والجذب. كما من المحتمل أن مخالب اليد كان يستخدمها للدفاع أو المنافسة. ولكن ماذا إن واجه تيركس بهذه المخالب المتفوقة؟ فلربما لن يكون تيركس راغبا بخوض معركة مع ثريزينوسورس، حيث أن اقترابه منهم يعني حتما إصابته من هذه المخالب رغم أنه يتفوق عليهم في الحجم قليلا. لكن خوضه قتالا معهم سيكون مغامرة غير مضمونة النتائج. رقم 8. جيجانتوسورس. جيجانتوسورس هو جنس من الديناصورات ذوات الأرجل التي عاشت في الأرجنتين،
خلال أواخر العصر الطباشيري، كان الجيجانتوسورس يشبه إلى حد كبير تيركس. تتراوح التقديرات الخاصة بالعينة الأكثر اكتمالا من 12 إلى 13 مترا، كما أن وزنه كان يصل إلى 14 طنا، حيث وجد بعض الباحثين أن جيجانتوسورس يعد أكبر من التيرانوسور ريكس، بينما وجد آخرون أنهما متساويان تقريبا في الحجم. لكن عظام الجيجانتوسورس بدت أكثر قوة، مما يشير إلى تيرانوسور أثقل وأقوى. كان بإمكانه إغلاق فكه بسرعة والتقاط الفريسة وإسقاطها من خلال تقديم لدغات قوية. يعتقد أن الجيجانتوسورس كان المفترس الرئيسي لنظامه البيئي، فربما كان يتغذى على ديناصورات السروبودات المتوسطة والصغيرة، باستخدام فكه القوي للغاية والمليء بالأسنان. فلقد أكل الجيجانتوسورس كل ما يجده في طريقه. في مقابلة 1-1 مع التيركس، لن يكون هناك أي احتمال لفوز التيركس. سيكون للحجم والسرعة وقوة العظام الضخمة دورا في ترجيح كفة الجيجانتوسورس. رقم 7. أنكيلوسورس. أنكيلوسورس هو جنس من الديناصورات المدرعة. تم العثور على أحافيرها في تكوينات جيولوجية تعود إلى نهاية العصر الطباشيري. يتراوح طوله بين 6 إلى 8 أمتار ووزنه يصل إلى 8 أطنان. كان الأنكيلوسورس رباعي الأرجل، وأطرافه الخلفية أطول من أطرافه الأمامية. وكان أنكيلوسورس يتميز بهراوة الذيل الكبيرة في نهاية ذيله. يعتقد أن هراوة الذيل قد تم استخدامها في الدفاع ضد الحيوانات المفترسة أو في القتال، حيث يبدو أن هراوة الذيل كانت سلاحا دفاعيا نشطا، قادرا على إحداث تأثير كاف لكسر عظام المهاجم. فلقد كانت أوتار الذيل متحجرة جزئيا وليست مرنة جدا، مما يسمح بنقل قوة كبيرة إلى هراوة الذيل عند استخدامها كسلاح دفاعي قوي. كما أن الرشقات العنيفة للذيل كانت قادرة على كسر عظام مشط القدم للثيروبودات الكبيرة مثل التيركس. لقاء بين تيركس وأنكيلوسورس لن يكون تيركس أمام فريسة سهلة، فقد يتراجع عن افتراسها وقد يخرج من الهجوم فاقدا إحدى أقدامه، أو مصابا بقذيفة مميتة من هذه الهراوة. رقم 6. استيغوسورس. استيغوسورس هو جنس من الديناصورات الثيروفوران العاشبة. تعود أحافير هذا الجنس إلى العصر الجوراسي المتأخر، حيث تم العثور عليها في غرب الولايات المتحدة والبرتغال. تم العثور على بقايا أكثر من 80 حيوانا فرديا من هذا الجنس. كان من الممكن أن يعيش استيغوسورس جنبا إلى جنب مع الديناصورات، مثل أباتوسور وديبلودوكس وبراكيوسورس وألوسورس وسيراتوسورس. كان استيغوسورس رباعي الأرجل الكبيرة وذو أجسام قوية وآكلة للأعشاب، وذات ظهور مستديرة وأطراف أمامية قصيرة وأطراف خلفية طويلة، بالإضافة إلى ذيول معلقة في الهواء بها نتوءات من الأشواك. كما يتميز استيغوسورس أيضا بالصفائح العريضة المستقيمة والبارزة. كانت الصفائح بشكل مسطح على طول الظهر كدرع يشبه الألواح الخشبية. كانت عبارة عن جلود عظمية معدلة للغاية، مماثلة لتلك التي تظهر في التماسيح والعديد من السحالي. سيكون الذيل والصفائح البارزة عائقا قويا أمام التيركس، فعند الاقتراب لن يقف استيغوسورس ساكنا، بل سيضرب بذيله المسنن مرات ومرات. في النهاية سينسحب تيركس مخافة الضربات المتتالية من الذيل. كما سيكون لديه صعوبة في اختراق جسم استيغوسورس بسبب الصفائح. رقم 5. ليوبليورودون. ليوبليورودون تعني الأسنان ذات الجوانب الملساء، وهو جنس من الزواحف البحرية الكبيرة آكلة اللحوم، حيث عاش ليوبليورودون في العصر الجوراسي الأوسط. كان ليوبليورودون أحد أقوى مفترسات البحر في العصر الجوراسي الأوسط إلى المتأخر. فحسب المكتشفين توقعوا أن ليوبليورودون كان حيوانا مفترسا بطول 25 مترا، استنادا إلى البقايا المجزأة الضخمة للغاية، حيث تشير 4 أطراف ليوبليورودون القوية والتي تشبه المجداف إلى أن ليوبليورودون كان سباحا قويا وسريعا، حيث إن الدفع الرباعي الخاص بالزعانف الأربعة هو سمة من سمات جميع البليزوسورات. وكان المشهد الشهير لليوبليورودون وهو يشق المياه ليخطف تيرانوسور ريكس في لحظة سريعة، يفيد تفوق هذا الحجم الهائل والأسنان البارزة على أي كائن قريب. لكننا نستخلص من هذا المشهد أن الليوبليورودون كان يفترس بطريقة الكمائن، مشابها بذلك التماسيح الحديثة. لكن تيركس سيكون مسكينا جدا أمام الليوبليورودون، ولن يكون لديه أدنى فرصة حتى للاستغاثة. رقم 4. كارنوتوروس. كارنوتوروس هو جنس من الديناصورات ذوات الأرجل التي عاشت في أمريكا الجنوبية خلال العصر الطباشيري المتأخر. يترجم اسمها حرفيا إلى ثور آكل للحوم.
تم اكتشافه في مقاطعة تشوبوت بالأرجنتين من صخور تكوين لا كولونيا. كان كارنوتوروس حيوانا مفترسا ذو قدمين يبلغ طوله الأقصى 10 أمتار. كان كارنوتوروس متخصصا ومميزا للغاية، فلقد كان له قرونا سميكة فوق العينين، وهي ميزة غير موجودة في أغلب الديناصورات آكلة اللحوم الأخرى. تظهر نتوءات عظمية تمتد على جانبي الرقبة والظهر والذيل في صفوف غير منتظمة. في لقاء تيركس وكارنوتوروس، ستكون ميزة القرون والنتوءات البارزة التي تصعب من مهمة تيركس، فقد تصيبه مباشرة ورغم ضعفها وصغرها، لكنها لن تكون هينة بسبب القوة المتماثلة والدافعة من كارنوتوروس. في النهاية لا يمكن التنبؤ بمن الفائز، حيث أن التيركس أكبر قليلا من كارنوتوروس، لكن كارنوتوروس يمتاز عليه بالقرون والنتوءات. رقم 3. ديناصور راجاسورس. ديناصور راجاسورس هو جنس من الديناصورات آكلة اللحوم ذوات الأرجل من أواخر العصر الطباشيري. كانت راجاسورس ديناصورات سريعة وقوية تشبه إلى حد بعيد تيركس. كان راجاسورس أيضا ضخما تهتز الأرض عندما يتحرك وتهتز الأشجار من زئيره. تم التنقيب عن العظام من تكوين لاميتا في ولاية جوجارات بغرب الهند. من المحتمل أن يصل قياسه إلى 10 أمتار. كان لدى راجاسورس قرن منخفض على جبهته والذي يتكون أساسا من عظم الأنف. يمكن استخدام قرن راجاسورس للعرض أو نطح الرأس مع أفراد آخرين من الراجاسورس. يمتلك راجاسورس كل مميزات التيركس ما عدا أنه أصغر قليلا من التيركس، لكنه يمتاز عنه بالسرعة وقرنه البارز، فربما إذا حدث لقاء بينهما سيكونان متساويان، كما سيعود الفوز لقوة تحمل أحدهما حيث أن موازين القوى متساوية. رقم 2. ساركوسوكس. ساركوسوكس هو جنس منقرض من التماسيح والقريب في الشكل من التماسيح الحديثة. لقد عاش ساركوسوكس خلال العصر الطباشيري المبكر. كان ساركوسوكس واحدا من أكبر الزواحف، حيث بلغ متوسط طوله ما يزيد عن 9 أمتار، فلقد كان عملاقا تمساحيا شديد الشراسة. كان لديه عيون متداخلة إلى حد ما وخطم طويل. كان الفك العلوي أطول بشكل ملحوظ من الفك السفلي، مما ترك فجوة بينهما عند الإغلاق. بالمقارنة مع التيركس، فلقد ثبت أن ساركوسوكس افترس أغلب الديناصورات الكبيرة، حتى يعتقد أنه افترس إسبينوسورس الأكبر حجما، فكان يمكث تحت المياه ثم يشق المياه وينقض سريعا. فعند مواجهة ساركوسوكس وتيركس، فربما يسحب ساركوسوكس الذي يمتاز على التيركس بأنه برمائي ويفترس في البر والبحر، كما أنه متخصصا في الكمائن، وقد يفترس تيركس على غير حذر منه على حافة المياه. أما لو كان اللقاء على البر، فلن يكون ساركوسوكس فريسة سهلة أبدا أمام التيركس، فربما قد ينسحبان من بعضها دون قتال لتساوي الفرص بينهما. لقد وصلنا إلى الأفضل مع قناة صحي عقلك، ونتمنى أن تكونوا قد استمتعتم بموضوعاتنا. فتأكدوا من الاشتراك والإعجاب للحصول على المزيد من مقاطع الفيديو الرائعة، ونحن في انتظار ملاحظاتكم وآرائكم في التعليقات، تشجيعا لنا لنستمر في إنشاء المزيد من هذه الفيديوهات. رقم 1. ميغالودون. لن نمر مرار الكرام عندما نذكر هذا الاسم. ميغالودون هو اسم مرعب بلا شك لكافة الكائنات في الماضي. ميغالودون هو نوع منقرض من القروش. ميغالودون كان يشبه نسخة متضخمة من القرش الأبيض الكبير، فهو واحد من أكبر وأقوى الحيوانات المفترسة التي عاشت على الإطلاق. فإن بقايا حفريات الميغالودون تشير إلى أن هذا القرش العملاق وصل طوله إلى 18 مترا. أسنانه كانت سميكة ومتينة، واستهدف فرائس كبيرة مثل الحيتان وزعنفيات الأقدام والسلاحف البحرية. كان الفكان أكثر وضوحا واتساعا، كما أن الزعانف ضخمة ومتماثلة في الشكل. بالمقارنة مع تيركس، فلا مقارنة بين قوة فك وحجم الميغالودون والسرعة في المياه. لا ينقصه فقط غير السير على اليابسة. لو تقابل الاثنان، حتما سيكون للميغالودون صاحب أقوى قدمة على هذا الكون رأيا آخر. كما سيعرف التيركس حجمه الطبيعي أمام هذه الداهية البحرية، التي لم يثبت أن أي من المفترسات القديمة تغلبت عليه. فلقد كانت الطريقة الوحيدة لتجنب أسماك القرش العملاقة هذه هي البقاء على الأرض. فلا يجب للتيركس وغيره التجوال بالقرب من الشاطئ، حتى لا يكون وجبة سريعة داخل هذا الفك الذي لا يعرف غير الافتراس. شكرا لكم أعزائي على المشاهدة. تحية طيبة لكم جميعا، ونلتقي بكم في الفيديو القادم على خير بإذن الله. في أمان الله ورعايته.